السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا العدد الجديد اللي راح نقدم معلومة تتعلق بالقانون 47 من الحالة المدنية، القانون الفرنسي. طبعا القانون الفرنسي اليوم الشرح تاعي سيكون غير الشرح السابق، إذ أني في فيديو سابق قدمت بعض شروحات بعض أسباب تطبيق القانون 47 على ملفات طلبات الجنسية، واليوم أنا راح نزيد نقدم الأسباب الأكثر شيوعا في رفض أي ملف بسبب قانون 47 والمتعلق بالحالة المدنية. طبعا الشرح تاعي في الفيديو السابق اللي عنده أكثر من 6 أشهر أو 7 أشهر، نهار بدأوا يطبقوا القانون تاع 47 حاولت أني أجتهد لأقدم بعض المعلومات. في ذلك الوقت لم تكن الرؤية واضحة 100%، ولكن بعد ما قدمت ذلك الفيديو تلاقيت الإخوة بدأوا يقدموا، يعني في حقيقة الأمر واحد ما هدر على القانون 47. اليوم اللي قدمت فيه فيديو بقى الجميع يتحدث عن قانون 47، وأنا في الفيديو السابق اللي عنده قلتكم أكثر من 8 أشهر ولا عام كنت تحدثت على شهادة الميلاد أنه تكون باللغة العربية ويتم ترجمتها إلى اللغة الفرنسية. هذه أول نقطة. إذا كان ما قدمتش شهادة ميلاد باللغة العربية وترجمتها إلى اللغة الفرنسية فسيتم رفض الملف نسبة لقانون 47. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية، هناك بعض الأمور يعني أرقام لفورميلار EC7 EC8 EC6 EC3 وضحتها في فيديو توضيحي وقلت لكم كيفية تحضير الوثائق. مثلا شهادة الميلاد لازم تكون EC7، مثلا الشهادة العائلية شكروا EC3 إلى غير ذلك. الشيء هذاك وضحته والشيء واضح. ثم بعد ما لقينا هذا المشكل لقينا مشكل ثالث اللي هو انه يشترط في شهادة الميلاد انه يتحط الاسم الاب، لقب الاب مع الام، ومهنة الاب انذاك، عنوان الاب انذاك. هما كانوا يديروا لنا دي سلاتش، ما كانوش يعمروهم، والمشكل هذا حرنا فيه ما هو السبب الى ان اكتشفنا ان هنالك خلل في مصالح الحالة المدنية الجزائرية أنها تمنح هذه الشهادة رغم أن المعلومات محطوطين ولا مكتوبين في السجل الأصلي. واليوم الحمد لله المشكل تحل. إذا كان رحت البلدية ولا مصلحة الحالة المدنية باللغة العربية تطلب أنهم يقوموا بوضع جميع هذه المعلومات، وكل ما تطلب شهادة لازم عليك تطلب مرة ثانية يقوموا بتعديل هذه المعلومات. أما إذا كان طلبت شهادة ميلاد باللغة الفرنسية تطلب تعديل هذه المعلومات، مهنة الأب، مهنة الأم، مهنة مكان ولا عنوان الأب، تطلبهم يعدلوهم المرة الأولى، يعدلوهم مرة واحدة ولا فقط. ما ماكش بشاك فوت تروح تطلب شهادة ميلاد باللغة الفرنسية تلقاها معدلة. أما إذا كان طلبتها باللغة العربية فإن مصالح الحالة المدنية سيعيدون إملاء هذه الخانات. شاك فوا تطلب شهادة ميلاد لازم عليهم يعودوا يملؤوا. المهم هذا المشكل خلاص تريلا، يا با دو سوسي بور سا، والحمد لله شهادة الميلاد ولا تصدر وجميع المعلومات ولا تتحط في والشيء هذا اللي هدرتوا عليه. يعني الإخوة اللي عندهم القنوات ركزوا على النقطة تاع الاسم تاع الأب واللقب تاع الأب، مهنة الأب وعنوان الأب. هذا هو للتركيز تاعكم، والإخوة المتتبعين ركزتوا على النقطة هذه. أما اللغة العربية ولا غير ذلك فلم يتم التركيز عليه. ورغم ذلك لا زال رغم ذلك قدمنا كل شيء. شهادة الميلاد البروبليم ريغلي، باللغة العربية تحول إلى اللغة الفرنسية، تترجم إلى اللغة الفرنسية سي ريغلي، الأسماء تاع الأب والأم والعنوان والتاريخ سي ريغلي، كل شيء تم الانتهاء منه. بقى مشكل عويص لا زال إلى يومنا هذا يتم تطبيق قانون 47 على ملفات معظم الجزائريين، والسؤال يطرح: ما هو السبب؟ لماذا؟ أنا بكل صراحة عمقت في هذا المشكل ودرست هذه النقطة ولقيت إجابات لهذه الأسئلة، وبكل بساطة هناك عدة أمور. اليوم حبيت نقدم لكم 7 نقاط تم التطرق إليها في هذا الشأن. من بين أسباب رفض ملف طلبات الجنسية نسبة لقانون 47 تاريخ الميلاد في يوم العطلة. يعني إذا كان الشخص يزداد نهار الجمعة وحطوا له
سجلوه نهار الجمعة. حقيقة في الجزائر مصالح الحالة المدنية عندها لا بيرمانونس، يعني إذا كان زاد وليدك نهار الجمعة يسجلوه لك نهار الجمعة، لا إشكال في ذلك. ولكن الفرنسيين يعتقدون أن هذا تزوير، لأن السيستم في فرنسا يوم عطلة لا تعمل مصالح البلدية، ولذلك لا يمكنك تسجيل أي شخص في السجل الحالة المدنية، مما يكون ولا يخلق تناقض بين القانون الفرنسي والقانون الجزائري. ونفس الشيء مثلا في الكفالة بفرنسا يتقبلوها، لا ما يقبلوهاش، لان الكفاله نحن كمسلمين ما نديروش لادوبسيون، يحتفظ الابن او الطفل باسمه، اسم ابيه يحتفظ به. ولكن الفرنسي الكفاله ما يعترفوش بها، وانما يقول لك احنا لازم لادوبسيون، يغير الطفل الاسم تاعو يولي باسم الاب الجديد، لانه يعتبروا حتى الانسان اللي يستقبل ذلك الطفل يعتبروه بمثابه الأب الجديد، لأن الأب القديم تخلى عنه. أما في دولنا نحن كمسلمين لا نقبل اختلاط الأنساب، وكل شخص يحتفظ بأصله إلى غير ذلك. ولكن في هذه النقطة يعني تاريخ ميلاد في يوم العطلة، رغم أن الكثير من الأصدقاء ولا المتتبعين ولا الزبائن تاعنا قدروا يتحصلوا من وكيل جمهورية على دليل يثبت أن يوم الجمعة كان يوم عمل وخدمة مصالح وكانت لا بيرمانوس، إلا أن السلطات الفرنسية لا تريد أن تعترف بهذا. إذن هذه النقطة معينة. أما النقطة الثانية هو شهادة الميلاد الصادرة عن طريق حكم، يعني قبل الاستقلال كل الأحكام الصادرة من طرف فرنسا قبل الاستقلال تعترف بها فرنسا. أما أحكام الحالة المدنية الصادرة بعد الاستقلال فما حبوش يعترفوا بهم. يعني إذا كان جبت شهادة ميلاد اللي فيها ملاحظة أن تم التسجيل عن طريق حكم، لازم الشخص يتوجه إلى المحكمة ويتحصل على نسخة من حكم، سواء حكم عقد زواج ولا حكم شهادة ميلاد ولا أي حكم مهما كان، لازم أنك تجيب حكم من المحكمة، سواء كان حكم جماعي أو حكم فردي. إذا باه تقدر تتفادى القانون 47 لازم عليك أنك تجيب الحكم من العدالة مع نسخة من الشهادة الإكستري اللي تعطيها لك الحالة المدنية. إذن هذه هي النقطة الثانية، وهي مهمة لأن الكثير من الملفات يتم رفضها نسبة إلى هذا. النقطة الثالثة هي الأخطاء في الأسماء والألقاب. في بعض الأحيان مثلا أنا لو فامي تاعي سعدي S2AD، إذا كان جدي افيك ان سول A يعني صدي SADI، فهذا لا يثبت نسبي إليه. يقول لك كيف جدك صادي افيك ان سول A وانت سعدي افيك 2A، هذا ليس دليل بأنه جدك. أو هناك الأخطاء في الأسماء، لأن آنذاك كان هناك الكثير في الأخطاء في الحالة المدنية، مثلا محمد افيك 2M ومحمد افيك ان سول M. هذا إذا كان في شهادة ميلاد محطوط فيه 2M، في عقد الزواج افيك ان سول M، فهنا يشكوا أيضا في الشيء هذا. مثلا عمار وكاين اللي تكتب عمر ايضا لو او لو ا، اذا كان خلل في الا ولا الاو فسيتم رفض الملف. ولذلك قبل ما تقوم بطلب طلب الجنسيه الفرنسيه لازم تتاكد من شهاده الميلاد تاع الجد تاعك وتاع المرسوم تاعو ولا حكم التجنس تاعو، تاع الابن تاعو ولا بنته، تاع ايضا تاعك انت اسكو نفس الاسم ونفس اللقب، لا اشكال في ذلك باه تقدمه. في حاله ما اذا كان هناك اخطاء املائيه في الاسماء ولا في التواريخ ما تقدمش طلب الجنسيه الا بعدما تقوم بتصحيح جميع الملف. وكل تصحيح عن طريق حكم عليك انك تجيب الحكم، اي تصحيح في الاسم في اللقب في التاريخ لازم تجيب معاك الحكم من المحكمة وتحطه في الملف باه يعرفوا بأن التصحيح وقع عن طريق حكم قضائي، لأن الأحكام القضائية الجزائرية يتم الاعتراف بها من طرف السلطات الفرنسية نسبة للقانون 47. دونك عندنا ايضا اشكال اللي طبقوا عليه الارتيكل 47، شهاده ميلاد اللي تحمل رقم مكرر، لان كاين عقود الميلاد فيهم رقم معين، قال 25600 27700، ولكن كاين بعض شهادات الميلاد وكاين كثيرا ايضا في الجزائر اللي تحكم مكرره، يعني يكتب الرقم قال 1967 مكرر، 2300 مكرر،
وهنا اذا كاين رقم وقدامه كلمه مكرر فراك راح تتلقى الرفض 47، رغم ان القانون الجزائري تطرق الى هذه النقطه في سنه 2010 وتم الاعتراف به بعد تعديل قانون سنة 1970 في 2014. يعني سنة 2014 قاموا بتعديل قانون الحالة المدنية في الجزائر، والتعديل هذا اللي قاموا به الجزائريين في سنة 2014 تم الاعتراف به من طرف القانون 47 الفرنسي للحالة المدنية، وكلمة تكرار تم التطرق إليه في قانون 2010 اللي راح أضع فيديو مستقبلا إن شاء الله ونوضح لكم كيف تتعاملوا مع هذه النقطة، لأنها بحر واسع ولازمنا الكثير من الوقت. ثم نقطة أخرى والأخيرة اللي نشرحها في الفيديو هذه هي التزوير، سواء في شهادة الميلاد، في عقد الزواج، أو في المراسيم. إذا كان عندك مرسوم مزور ولا شهادة ميلاد مزورة ولا شكوا فيها فيطبق عليك أيضا القانون 47. وفي بعض الأحيان الوثائق ليست مزورة، ولكن بمجرد الشك فيها وبمجرد عدم الوصول إلى ردود رسمية فيتم تطبيق عليك القانون 47، واللي رايح في فيديوهات مستقبلا نتطرقوا إلى هذا الموضوع ونشرحوا هذه النقطة بحول الله. نتمنى أنكم استفدتوا معي في هذا الفيديو، نتمنى أنكم خذيتوا معلومة ولو بسيطة. نقول خوتي بقوا معايا، تابعوا معايا، كل جديد إن شاء الله يكون جديد، كل فيديو يكون إن شاء الله معلومات جديدة. وتحية طيبة ونتلاقوا في ساعة الخير.